وانا اخلي الناس فرصه من 5 دقايق عشان الناس تشتغل يعني. طيب انا هعمل نيو بروجكت ان كان هبدا اسمي البروجكت بتاعي ايه، فسيبنا انا ابدا اسمي بروجكتس دي 5 بروجكت واقول له فينش. انت عشان تبدا تديكلير اول بروجكت عندك او سوري اول كلاس، انت عشان تعمل كلاس شايفين دي 4 بروجكت دي اسمها باكج. عن البروجكت هو عندنا بيتكون من حاجه اسمها سورت باكج، تمام؟ هنتكلم في يعني ايه باكج، تمام؟ انا عندي الدي 4 اللي هي علامه الارتين بارت دي، تمام؟ او علامه الصندوق ده، فده دي حاجه اسمها باكج، تمام؟ فانت عندك باكج هتلاقي عندك اول كلاس عندك اول فايل دوت ايه؟ فايل دوت جافا اللي هو دي 4 بروجكت دوت ايه؟ دوت جافا. هتلاقي جوه كلاس اسمها ايه؟ دي 4 او دي 5 بروجكت، دي اسمها كلاس، تمام؟ انا عايز اعمل كلاس زي دي، فانا هو هقف كده على دي 4 بروجكت ورايت كليك نيو، هتلاقي عندنا حاجه اسمها جافا ايه؟ جافا كلاس. هتلاقي عندنا حاجه اسمها جافا كلاس. ما حدش اشتغل معايا وانا هسيب الناس فرصه تشتغل، تمام؟ فانا اهو هبدا ان انا اقول له ايه؟ انا كريت جافا كلاس، اول كلاس هنبدا نكريت ايه؟ النهارده. طيب انت هتسمي الكلاس دي اهو، انا ممكن اسمي الكلاس بتاعتي سيركل. طيب فينيش، قلت على فينيش اسم الكلاس ستارت ويز كابيتال لتر، لو بتتكون من اكتر من كلمه كل كلمه اول بدايه اول كل كلمه كابيتال لتر. ما حدش يشوف لي بعد كده مسمي الكلاس طالعه وفوق ونازله تحت ومش عارف ايه. سمي الحاجه تريح عينيك. احنا مش هنعمل كده عشان حاجه ان احنا عايزين نقرفك، عشان نريح عينيك ما تشوف الكود كله شبه واحد، تمام؟ طيب تعال نقول له فينيش. طيب الكلاس اسمها سيركل، خلاص انا عندي حاجه اسمها بابليك كلاس سيركل. بابليك دي اتفقنا هنبدا نتكلم فيها في حاجه اسمها اكس موديفاير، وهنبدا نتكلم فيها يعني ايه بابليك ويعني ايه بروتكتيف ويعني ايه ديفولت ويعني ايه برايفت. انت كده عملت كلاس اسمها ايه؟ سيركل. قلنا عايزين نعمل كلاس تحسب مساحه اي دايره في الدنيا. اتفقنا كل كلاس فيها ايه يا شباب؟ ريدجز. فانا هبدا اول حاجه هديكلير فيها، انا هديكلير كل الستيت بتاعتي او كل الفاريبلز. فانا عندي حاجه اسمها ايه؟ هقول له دبل او ريديوس، تمام؟ طيب انا عايز احسب مساحه الريديوس دي او احسب مساحه الدايره، فانا ممكن اعمل فانكشن اهي، فانكشن ديكلير فانكشن او ميثود to calculate ازاي بنعمل فانكشن. قلنا الفانكشن بتاعتنا اهو، عشان ما حدش يجي يسالني في تاني يعني ايه فانكشن. قلنا فانكشن ايه فانكشن؟ قلنا الفانكشن بتاعتنا بتبدا تنفذ مبدا عندي في الكود بتاعي اسمه مبدا الريوزابيلتي، اعاده استخدام الكود بتاعي. قلت اول حاجه كنا بنعملها عشان نجمع رقمين، فكنا بنعرف متغيرين انتجر اكس وانتجر ايه؟ واي. قلت لك انا بلس عايز احافظ على السميشن بتاع الرقمين دول. عشان اقدر يكون عندي احافظ على كده، تقول لي عشان تبدا تحافظ فناخد دول كوبي تاني بس اغير مسمياتهم واحطها تحت. طب عايز اعملها مره كمان، اقول لك هناخدها مره كمان واحطها هنا بس بلس انا اغير مسميات حاجه. انت كده عملت كارف في الكود بتاعك. فانت عشان تبدا تعمل حاجه زي كده او عشان ما تبقاش يكرر في الكود بتاعك كده، فانت تبدا تعمل حاجه اسمها فانكشن. ايه الفانكشن؟ الفانكشن عباره عن مجموعه من الكود او بلوك اوف كود او مجموعه من الستيتمنت. الستيتمنت دي كلهم مع بعض يعملوا وظيفه معينه. فانت هتبدا تقسم الكلاس بتاعتك جوه مجموعه من البلوكات. فانت بدات تقسم اللي هتحط دول كلهم، بدل ما كنت تحطهم كده في المين، ده انا هحطهم في حاجه خاصه بيهم واسميها فانكشن.
الفانكشن دي مديها ليه اسمها سم. فانت طول ما انت عايز تنادي على الكود ده تاني، ما بروحش نادي على الكود تاني ولا اخد الكود ده كوبي، بروح نادي على مين بقى؟ على السم. فبدل لو انا كنت بعد انادي على اكس واي وسي وسمشن دي، لا انا بعد كده هروح انادي على مين؟ على السم. طيب لغايه دلوقتي احنا واقفين على الديكلير ايه؟ ديكلير فانكشن تو كالكوليت اريا. طيب انا شايف الفانكشن دي مش هترترن حاجه، انا اللي بعملها، فانا مش شايف ان هي هترترن حاجه، فانا ممكن اقول له public void calculate area. طيب هتاخد مني ايه؟ ممكن اديها راديوس. طب انت عندك راديوس فوق، لا قلت الراديوس يبقى ممكن اقول له انا هو دبل ار. الفانكشن جوه كلاس، ما انا بعمل كلاس ليه؟ ما ينفعش اشتغل الفانكشن بره كلاس، هطلعها احطها فين؟ تمام؟ انت لما بتيجي تغسل في الحله دي ما بتحطيش الميه في الصاله وتدور على ميه عشان تجيب شويه ميه تغسل بيهم، لا كل الحاجات اللي انت بتعملها جوه ايه؟ جوه الكلاس بتاعتك. تمام؟ تمام؟ اي دبل ار. فانت لو جيت قلت له دبل ار دي، فانا عندك حاجه اسمها راديوس، فانت ممكن تيجي تقول له ايه؟ انا هخلي الراديوس اللي فوق دي تاخد القيمه اللي جايه منين؟ من ار. فيها مشكله؟ ما ينفعش نعرف الراديوس صح؟ هتعرفه هو زي بس كالكوليت اريا، تبقى انت طب هتدخله هنا ازاي؟ يبقى انت لازم تسيبها هنا فيكسد. يعني انت لازم تقول له كده 5 مثلا. بس كده الراديوس طول عمرها قدامها ايه؟ 5. انا عايز تخليها متغيره، فانا قلت يا عم اللي هيستخدم الفانكشن دي هدي له اوبشن بارامتر اسمه ايه؟ طب ايه ده فايده في الحياه؟ ان انا اللي هيدخل الار دي هيحطها في الراديوس. ايه؟ هو عرف المتغير الراديوس ده جوه الفانكشن ازاي؟ ده جوه كلاس اهو. ماشي بس دي فانكشن ثانيه. فين الفانكشن دي كلاس؟ لا دي فانكشن. ايوه الفانكشن دي عرفت جوه الراديوس. ما ايه المشكله؟ يا جماعه مش احنا خدنا اسمها حاجه اسمها فاريبل سكوب؟ قلت لو عرفت حاجه واقول كلاس في الكلاس فاقدر اشوفهم اي مكان فين؟ في الكلاس. فما دام انت عرفت الفاريبل بتاعك بابليك اون كلاس فوق في الكلاس عامه فتقدر تشوفه في اي مكان. اما لو عرفتها جوه الكالكوليت اريا ما تقدرش تشوفها بره، يعني الار دي متعرفه جوه الفانكشن دي، لو جيت قلت له ار كده مش هيشوفها. ليه؟ لان هنا بس محدود على البلوك بتاع مين؟ كالكوليت اريا. فين؟ حط ريديوس هنا. اجي اقول له دي كونسبت ايا كان ممكن اعملها، يعني ممكن اجي اقول له ده ريديوس هنا. بس انا هستغنى عن هنا. بس انا عايز اوصلكم ان بعد كده هيجيب لي الكلاس لازم يكون عندي مجموعه من الفاريبلز اتعامل معاهم. هتقول لي ليه؟ هقول لك ليه بنتكلم في تاني كونسبت في الانكابسوليشن. تمام كده؟ فانا هعمل اهو ار والار بتاعتي بتساوي ريديوس. طيب بعد كده الاريا بتاعتي بتتحسب ازاي؟ اقول له اهو اي دبل اريا بتساوي، اتفقنا عندنا كلاس اسمها ايه؟ ماس دوت ايه؟ دوت باور. باور دي بديها البيس بتاعتي اللي هو الراديوس اس ايه؟ اس 2. طب الباي اقول له فيه ماس دوت ايه؟ دوت بي اي. وفي الاخر اقول له ايه؟ اس او تي اطبع لي مين؟ the area of circle is اقول له بلس مين؟ area. بس كده. اوريدي انت عندها بسهوله بيعترض. طب انا عايز احط عليها كنترول، هتعملها ازاي؟ ايه؟ دلوقتي انت لو جيت مش انت قلت لي دلوقتي انا عايز اعمل ده ايه؟ راديوس. صح كده؟ طيب انت لو جيت تستخدم الفانكشن دي ودخلت له راديوس بالسالب هيعترض؟ تمام؟ لا فانا عايز اقول له لما تيجي تدخل دي ما احط عليها كنترولنج بقى، دي اللي بتعمل له الانكابسوليشن. هو بيقول لك انكابسوليشن تحط الكنترولنج على الاكسبيليتي بتاعتها. انت ازاي تقدر تتحكم في الكنترول اكسبيليتي بتاعتها؟ انت ممكن تعمل حاجه كمان، حاجه ظريفه.
انت ممكن تيجي تقول له ايه؟ انا هعمل ده بابليك تمام، وهتستغنى عن ده خالص، وهتستغنى عن ده خالص. تمام. لو مضايقك حته الار دي، بس الار دي هرجع اعملها برضه، يعني هو عندي هرجع اعملها. تمام. يعني انا قلت له ريديس كده، فانت يا عم هو محمود هسيب لك الريديس مفتوحه هتدخلها براحتك عشان هي الار اللي مضايقاك. تمام كده. فانا وصلت دلوقتي ان انا هو فتحت الريديس ان هي اعمل لها انتر فاليو، وفتحت ان هنادي بس هنادي على ايه؟ على الكالكوليت اريا. اما نادي على الكالكوليت اريا هيحسب لي الاريا بيست اون الريديس. انا عملت له ايه؟ عملت له انتر. تمام كده. حد عنده مشكله لغايه دلوقتي؟ حد مش فاهم؟ ها؟ حد مش فاهم؟ كده احنا لو دخلناها محدش فاهم؟ ايه؟ كده احنا لو دخلناها حاجه بالسالب مش هيعترض. هيعترض. وانا قلت له كنترولنج حطيت ايه في كونديشن؟ ما حطيتش ايه في كونديشن. لغايه دلوقتي هنشوف بقى ازاي لو ما دخلش ايه؟ كريمنال بالسالب. تمام؟ بس لغايه دلوقتي ان هو مفتوح ان هو يدخل ايه؟ يدخل قيمه ان كان بوزيتيف اور نيجاتيف. انا نعم. ممكن نادي على فانكشن جوه الفانكشن. مفيش فانكشن جوه فانكشن، ما ينفعش احط فانكشن جوه فانكشن. ينفع اعمل كولينج لفانكشن جوه فانكشن. يعني تقدر تنادي على الكالكوليت اريا دي في فانكشن ثاني، بس ما ينفعش تبيلد فانكشن جوه فانكشن. لا ده انا نادي على الفانكشن نفسها من جواها. يعني انت عايز تنادي على الكالكوليت اريا جوه الكالكوليت اريا؟ ينفع. حاجه اسمها ريكيرسيف فانكشنز. يعني فانكشن بتنادي على نفسها. خلاص كده يا شباب. يبقى انا كده وصلت ان انا عملت كلاس اسمها سيركل. السيركل دي تحسب ايه؟ طول بقى ما انا عايز احسب مساحه الدايره لاي دايره في الدنيا، فاروح على الكلاس اسمها ايه؟ الكلاس اسمها سيركل. خلاص كده. طيب ازاي بقى ابدا استخدم الكلاس دي؟ ازاي بقى ابدا استخدم ايه؟ الكلاس دي. اتفقنا ها؟ طيب مش حد مش فاهم؟ وضع شباب. حد مش فاهم؟ حد مش فاهم؟ على ان يعمل ايه ولا مش فاهم؟ لا شرشح على الجروب. الفرق بين الفويد والريتيرن ايه؟ الفرق بين الفويد والريتيرن. الفويد يا شباب، الفويد ما بترجعش حاجه. يعني ما بترجعش حاجه، ما اقدرش ان انا اعمل على القيمه اللي جواها اي بروسيس. القيمه اللي هي جواها ما بترجعش فاليو كده اقدر استقبلها بفاليوز تاني. ما بترجعش فاليو اقدر استقبلها بفاليوز تاني. كل فايده في الحاجات ان هي بس هي تطبع حاجه على الشاشه او بتاعها على الشاب اونلي. ما اقدرش بعد كده اعمل عليها بروسيس القيمه اللي راجعه منها غير الروتين. الروتين اقدر استقبلها بفاليو زي ما كنت عامل كده، او انا اون فلاي على الطاير زي ما بيقولوا اقدر ابص قيمه ايه عليها. يعني انا بعد كده اقدر اعمل عليها كل الاوبريشن، اقدر الفانكشن كلها كده اسمها بالفاليو جوه اعمل عليها اوبريشن. اما الفويد لا، ولك ما تقدرش ان انت ترتب لها فاليو في فاريبل تاني، وما تقدرش انها تعمل عليها بروسيس. تمام كده. قلنا عشان نستخدم السيركل بنعمل ايه؟ عشان استخدم السيركل دي اخد منها ايه؟ اوبجكت. طيب هاخد منها اوبجكت فين؟ قلنا التنفيذ بتاعنا كله بيكون فين؟ فانا هرجع تاني للمين اهو، لكلاس اللي اسمها دي 4 بروجكت، دي 5 بروجكت. شفت علامه عليها هتلاقي علامه رن كده يا شباب. لا علامه اللي هي دي 5 بروجكت هتلاقي علامه ايه؟ رن كده. معنى علامه رن دي عباره عن ايه؟ عن المين الكلاس بتاعتي. فانا اروح ليها تاني كده واجي في المين هنا اقول له عايز تعمل ايه؟ قلت له لو سمحت هات لي اوبجكت من سيركل. ادي السيركل ايه؟ بتاعته ايه؟ كنترول سبيس كملها لي. عايز تسميها ايه؟ اسم الاوبجكت يرجع ليا. مش شرط دي بي زي ما كنت عامل اللي هو سي، اسمك يرجع للسيركل يرجع ليا. اي اوبجكت في الدنيا يرجع ليا. ها؟ كريتها في بروجكت اهي في دي 5 في باكج اسمها دي 5 بروجكت. وانا فتحت انا عملتها هي اسمها سيركل. التنفيذ بتاعها بيكون فين؟ اتفقنا اي تنفيذ عن المين اكسكيوشن اوف ماي بروجكت بيكون في المين فانكشن. فانا رجعت تاني للكلاس اللي كانت متكريته اصلا مع البروجكت بتاعي اسمها دي 5 ايه؟ بروجكت. كان فيها ايه؟ لما بقول له كلاس بيفتح لي بيج غير البيج الفعل
ايوه افتح لي الفايل غير الفايل اللي بتاع المين. طب انا عايز انزل على الحاجه اللي عملتها دي، فما انزل عليها فين؟ في المين. بس ممكن اعمل كلاس ايه؟ ممكن اعمل كلاس ماستر الصفحه دي. عادي انا ممكن اعمل كلاس مع الفايل جوه اعمل فيها اكتر من كلاس. يعني كده نستدعيها هنا يعني. هستدعيها في المين. ليه المين؟ عشان اتفقنا المين بيبدا منها ستارت اوف اكسكيوشن اوف مار بروجرام. اول ما اقعد ران التنفيذ كله بيبدا من المين؟ من المين. معنى كده ان الكلاس بتاعتي مش هتنفذ غير ما اروح اخد منها اوبجكت فين؟ في المين. فانا جيت قلت له سيركل سي 1 بتساوي ايه؟ نيو سيركل كنترول سبيس اهي. طيب تعالى قول له بقى يا عم محمود شعبان سي 1 دوت قول له ريديوس طلع لك ايه؟ الريديوس بتاعك. محتاج انه ياخد منك ايه؟ فاليو سي. تعالى قول له بقى 5. فكده دخلت له بس ايه؟ طب انا عايز احسب الاريا بقى، مش انت دخلت الريديوس قول له ايه؟ سي 1 دوت ايه؟ كالكوليت اريا. فكده حسب لي ايه؟ الاريا بتاعك. دي انت عندك فاريبلز هو كان بياخد مني الريديوس وعندي فانكشن تحسب ايه؟ تحسب الاريا. تعال اقول له دلوقتي ران. فقال لك ذا اريا اوف سيركل الرقم اللي ايه؟ اللي طلع عليه ده. ممكن ابدل الفايل مش اوصل. عادي. طب معلش الكلاس اللي هي بتاعت السيركل ده الكلاس بتاعت السيركل ده مش دي اصلا. مش هي يعني. طيب هي اخر واحده. ايه؟ انا بس قلت اصل مفيش بارامتر زي اصلا. ايوه انا مش هعمل بارامتر. هما كفوتنج قال لك انا مش عايزين بارامتر. بداينا البارامتر. بس انا بقول راجع عليهم تاني مش هسيبهم يعني. ها؟ انا ممكن اديله بارامتر واستخدم الريدوس عادي مش بارامتر ده. ايه؟ ممكن اوفر على خطوه. عرض بارامتر. عرض بارامتر. بس نعمل دبل اعمل بيزود دبل ايوه انا كنت عامله اهو. لا ما تعملش ريديوس بيساوي انت عايز تاخد عادي مش مشكله. ما انا ده اللي كنت عامله برضه. كنت عامل دبل ريديوس هنا وكان بيحسب ريديوس من الدبل اللي انا عامله هنا. ها؟ في حد عنده مشكله؟ حد عنده مشكله؟ ارجع البتاع الثاني. ثواني معلش. اهي اقول الحته دي وارجع. تمام. انا ممكن اهو يا شباب نستغل اوفرلودنج. انا ممكن اجي اقول له كده تاني هو public void calculate ايه؟ calculate area. تمام. وتيجي تقول له سي دبل اريا. ممكن اديه هنا بارامتر بقى اقول له سي دبل ار. قول الريديوس اللي فوق دي بتساوي مين؟ الار دي. وتعال قول له الاريا بتاعتك بتساوي. خد السطر اللي فوق ده كده كوبي حطه هنا. وتعال اقول له برضه نفس الحكايه. خد السطر ده كوبي حطه تحت. فاحنا كده عملنا اوفرلودنج. واحد ما بتاخدش بارامترز واحد بتاخد ايه؟ بارامتر. فانت لو جيت حاليا رحت لاوبجكت تاني بروجكت ممكن تيجي تاخد تاني اهو سيركل سي 2 بتساوي نيو سيركل. خدت منها اوبجكت تاني مفيش مشكله. وتعالى اقول له سي 2 دوت. تعالى قول كالكوليت اريا يطلع لك ايه؟ تو فانكشنز لكالكوليت اريا. واحده تخش ايه بارامترز وواحده تاخد ايه؟ بارامتر. تعالى اقول له خد دي كده اديله مثلا هنا 10. فانت استغنيت عن سطر اهو كنت هتكتبه بننادي على الفانكشن ايه؟ الداله بتاعتها على طول. تعالى ستارت تاني. وحضرتك شلت اللي هي الدبل ار اللي احنا كنا عاملينها؟ ايه؟ الدبل ار اللي احنا كنا عاملينها في فلسطين.